مراتي موجهه في التربيه والتعليم. الحاجات دي بتتاخد بحزم جدا يعني، ما مش ممكن ورقه حد تتغير او بتاع، ده اللي احنا نعرفه يعني. والله انا اقول لك على حاجه، على الطالبه دي وعلى ابني وعلى الطلبه كلهم عموما اتظلموا. ظلم طبعا، ظلم. يعني ليه واحده في اولى سنه والثانيه سنه وتجيب لك 95 ولا تجيب لك 80% وتيجي في ثالثه تجيب صفر؟ ومع من ده كله نسبه النجاح في الثانويه الازهريه 28%، محدش يتكلم عنها. والصرف، امتحان الصرف جه نص من المنهج ومحدش يتكلم عنه. وعباس شمونك عشان منعنا الغش، 90,000 طالب كانوا بيغشوا. دي حادثه غريبه من نوعها. اولا ما فيش حاجه اسمها صفر، يعني لو جابت في اي درجه عمرها ما هتجيب في كل المواد صفر يعني، باستثناء يعني الا مواد معينه يعني. عليه ان هي اكيد مظلومه طبعا، مفيش حد هيجيب صفر ثانويه عامه. ازاي؟ ما حلتش خالص يعني. هو نظام التعليم مش كويس في مصر اصلا، وبعدين وزير التعليم الجديد ده مش قد كده يعني. انا متعاطفه معاها جدا، لان يعني هو حقها، ولو انا مكانها هاجي على حقي بنفس الطريقه. الطالبه بتاعت الصفر الثانويه انا مش متعاطفه معاها، لان هي اولا دي تاني سنه ليها. يعني هي اول سنه امتحنت بعض المواد واجلت بعض المواد للسنه الثانيه علشان ترفع مجموعها. فالوقتي الخبراء الخطوط قالوا ان الورق اللي موجود ده بخطها، فيبقى الورقها راح فين؟ اصلا حاجه مش مقنعه، لان في درجات رأفة، ما فيش واحده في العالم ممكن تجيب صفر، لان حتى لو هي فاشله مش هتجيب صفر. معقوله في حد ممكن يجيب صفر في كل المواد الا اذا ما كانت يعني واحده بقى فاقده الذاكره تماما؟ ده حتى في درجات رأفة يعني. لا اكيد ده ظلم يعني، مفيش حد هيجيب صفر في الثانويه العامه. على الاقل حتى هتجيب 40% 50%، ده لو هي ما بتذاكرش وما بتاخدش دروس، لكن عمر في حد بيجيب صفر خالص. طبعا ظلم، ما ينفعش. وهم عملوا لها اعاده الامتحان على الهوا واثبتت ان هي تستحق، فلازم يبصوا تاني يعني، يشوفوا حقها ولا مش حقها. الحل اكيد في ان يعني اقاله وزير التربيه والتعليم، لان اصلا يعني احنا عايزين حد يكون قوي يعدل بقى المنظومه فاشله. ان هي تعيد الامتحانات تاني وتخش تاني، تعمل تظلم وتخش الامتحانات تاني. ان كل واحده تصور ورقه الامتحان بتاعتها، بحيث لو حصل لها ظلم او حاجه يبقى معاها دليل ان انا حله وقدامكم اهو، وادي دليل ان انا حله كويس وكده. الحل ان هي تعيد المواد اللي هي كانت بتعيدها وتمتحنها تاني، والدرجه اللي هتجيبها تاخدها.